السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير كما العاده وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ما كنتش مقرره انني نصور فيديو، مي جيت هكا من الخدمه وانا لقى زوج ديالي كيصايب بايلا، وقلت غنشارك معكم الطريقه اللي كيصايب بها بايلا. هما المقادير محطوطين هنايا. غنخلي يوريكم المراحل، تنحط لكم المقادير ديال البايلا. هنا راه كيبان لكم، انا غنقول لكم تما كاين كروفيت، كاين كالامار، كاين الفرخ وقيله، وكاين واحد شويه ديال الدجاج مقطع هكاك دي بوتي دي، والروز والزبده. وديجا هنا هانتوما كتشوفوا هذا الفلفله والبصله. ماشي كالامار، هذاك لابول. هذاك قال لي ماشي كالامار، هذاك لابول. المهم بول. لابولب، انا ما كان هاد التسميات هادو ما كنعرفهمش بالعربيه. قال لي الاخطبوط، هو ما باغيش يسمع الصوت ديالو. المهم الاخطبوط. قلت لكم هنا ها هو داير بصله فلفله، كيشحرهم مع شويه ديال الزيت ولا الزبده، بجوج، الزيت والزبده تخلطوهم بجوج. هنا قطع هذيك الثومه هكا مرصوات صغار، هي كتبان. دار الدجاج. هو دابا راه ما غاديش غادي نتسابق انا وياه، هو بالتطبيق وانا بالهضره. هنا دار الدجاج، دار هذيك لابولب، اخطبوط. غيحرك هذوك المقادير مع بعضياتهم مزيان. وقيله ما غاديش نبقى نهضر، نخلي حتى يدوز هذوك المقادير وغيبان لكم قدامكم ديجا راه باينين. درنا الفران، ديجا هو الفران كيسخن. هنا ثومه، انا ما كنديرش بهذه الطريقه، انا كنديرها بطريقه اخرى، كل واحد والطريقه ديالو. الفلفله ما كنخليهاش انا هكاك دي طرونش كبار، كنقطعها صغيره. واش عندنا الدراري الصغار كيبغيوش الفلفله. دابا هو قال لك علاش ما كيديرش الفلفله الصغيره دي طرونش صغار، دايرها هذوك طرونش كبار، حقاش وليداتي ما كيبغيوش الفلفله في البايله. دونك الا بقاو ديك المرصوات كبار غيتحيدوا فاسيلمون، ماشي غنبداو نبقاو نفليو هكا في البايله. كينقي البلون دو طرافاي ديالو. دابا غيدير واحد شويه ديال العطريه. نتوما بقاو معايا حيتاش انا حاطه ديك تريبي قدام المجوره. دونك بلاتي هنا راه جبت العطريه. كاين هادشي البزار، كاين البصله هكاك كيقولوا لها بصله مجففه سيك. هنا ورقه سيدنا موسى، هنا شويه ديال السكنجبير، شويه ديال التحميره والقزبور والحرقوم معرق. وديجا البايله ما كتاخذش وقت بزاف باش طيب. هنا غيدير دوك العطريه كامله. كنبغي نديرها رقص اللوغو ديالها فور. هاد البصله قال لك كيبغي يديرها حيتاش داك اللوغو ديالها فور، المذاق ديالها مجهد. انا كتعجبني ديجا، كتعجبني. وهي كتجي انا هو كيقول وانا كنعاود من وراه. وحتى هذه كتجي مع لي فروي دماغ زوينه، مع هذه الحوت بحال هكا كتجي زوينه. انا كناخذها قريعات، دوك القريعات اللي كيتباعوا بحال دايره شي 11 درهم 12 درهم بحال ما هكا. انا كناخذها كنخويها في القرعه ديال العطريه. هنا سكنجبير، تحميره وخرقوم معرق. بيان سور ما تستعملوش هذاك الكولورون العادي. هنا حاجه اخرى ما قلتهاش لكم، هي لاصوص طوماط. كيدير هو لاصوص طوماط، انا ما كنديرش لاصوص طوماط، كنديرش لا لاصوص طوماط لا
المهم هو دار لكم الطايله بالطريقه ديالو، انا غندير لكم ان شاء الله الطريقه ديالتي. دابا غادي ندير الرز. بالنسبه لهاد لابولب هي والدجاج كياخذوا نفس الوقت ديال الطياب، دونك كنديروهم هما الاولين مع بعضياتهم. بالنسبه للحم الابيض، الحوت الابيض هو والكروفيت كياخذوا حتى هما نفس الوقت ديال الطياب، دونك هادوك غنديروهم بوحدهم ما كياخذوش وقت بزاف، ميم با 5 دقائق بحال هكا. هنا راه غادي يزيد الرز. الرز نحركو تيشرب هذيك الزيت، وكما كنقول لكم ديما بالنسبه للرز خصكم تحركوا مع ديك الزبده والزيت ودوك المقادير الاخرين باش كل حبه كتعزل بوحديتها وما كيتعجنش. هذا السر ديالو انه خصو يبقى يتشحر شويه مع دوك المقادير باش ما يتعجنش. نتوما كديروا الكونتيتي اللي بغيتو. هنا حنا درنا واقيلا تكون شي نص كيلو ميم با. المهم ديك الزلافه، هذيك زلافه ونص. واخا يبان لكم اللون ديال هاد الروز وهذا باهت شويه، مي راه غادي يزيد فيه لاصوص طوماط. هانتوما تبعوا معاه. هي وهذوك الحوت الابيض هذوك فاش كنمويو باش كنزيدو الماء ونبغيو ندخلها للفران عاد باش كنزيدو. بالنسبه لاصوص طوماط هي وهذوك داك الحوت الابيض والكروفيت، حتى كنمويو هاد الروز، حتى كنزيدو عليه الماء في الاخر المرحله الاخرى، عاد كنزيدو لاصوص طوماط وهذاك المقادير الجوج اللي بقاو صافي. تبعوا معاه. انا كما قلت لكم راه يلاه جيت من الخدمه غنمشي نبدل حوايجي ونجي نتبع معاه البايله.
رأيت الفيديو مكبوس، راه دار هذاك الفلفل الابيض ودار الكروفيل، دار واحد شويه ديال القزبر والمعنوس وواحد الرشيشه ديال الملحه. وإلا كنتو شفتو، انا ما عرفتوش شفتو ولا ما شفتوش، المهم دار واحد الزلافه، دار فيها واحد 2 معالق ديال لاصوص طوماط، زاد عليها واحد شويه ديال الماء صافي وزادها على هاد البايله. هانتوما هذا هو الشكل ديالها كيفاش جات. غنحبس هنا كتحط. علاش باش لي زانغريديون كلهم يطلعوا الفوق باش يعطيو ديكوراسيون في الاخر مزيان. دابا ديك ملي كتساليو كتحركوا بحال هكا كيما كيوريكم باش هادوك لي زانغريديون يطلعوا الفوق كاملين، والروز كيبقى لتحت بحال هكا في القاع ديال هاد البوال هادي. لهنا غادي ندخلوها الفران على ما طيب واحد الساعه، نص ساعه غتكون واجده. وغنرجع معكم، ما غاديش نرجع معكم، غنبقى معكم وغادي يلاه معايا نوريكم شي حويجات. اليوم راه نهار سبيسيال، غنوريكم شي حويجات ونرجعوا باش نوريكم ثاني البايله. يلا معايا البنات. هذه هي البايله راه طابت. نتوما ما خدتش حتى نص ساعه ديال الوقت، دغيا. بالنسبه لهذا تقولوا لي بابي كويسون، من الافضل انكم ديروا بابي كويسون على الومنيوم. ديكونساي ديروا الالومنيوم هكا يطيب، ولا في الماكله ديريكتومون من الافضل ديروا هاد البابي كويسون ورق الطبخ. هانتوما هي هذه البايله، شوفوا كي جات غزاله ما شاء الله. وغادي نذوقوها ونقول لكم. هانتوما شوفوا بقى سخونه. جات زوينه لما نشكر لكم. المهم غادي نتعشى ونكمل معكم الفيديو. السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ان شاء الله ديجا الفيديو انا بديت ديجا البارتي الاولى البارح. جيت من الخدمه وكما قلت لكم في الفيديو في البارتي الاولى ديال البارح، جيت من الخدمه لقيت الزوج ديالي كيصايب في العشاء بايلا. غادي نوريها لكم من بعد، سواء غنحطها قبل سواء غنحطها بعد هاد البارتي اللي غنعطيكم دابا، الجزء الثاني اللي غنعطيكم دابا. البنات غنبدا لكم بالحويجات اللي ديجا كنت خديتهم قبل من الكونفينمون، كاين شي حويجات خديتهم من بعد من الكونفينمون. وغنبدا لكم الحويجات اللي عجبوني بزاف وحتى الثمن ديالهم زوين بزاف. كما كتقولوا اوكازيون، هادو اوكازيون ماشي زعما بروموسيون. وكاين واحد الحاجه اخرى اللي خديتها اوكازيون، فريمون اوكازيون. اول حاجه اللي هي هاد لي زيسبا، هادو عجبوني بزاف وحتى الثمن ديالهم زوين بزاف. هادو خديتهم من ليفتيز، خديتهم ب 149 درهم، كانوا دايرين لهم بروموسيون. هما كانوا كيديروا 300. بلاتي نشوف، لا تحيدات باش نشوف شحال كانوا دايرين 299 درهم مسحات، قلت 300 درهم. داروا ليهم 50%، خديتهم 149 درهم. ضروري كتبغي اي وحده كتبغي تكون عندها هكا دي زيسبا بايدين. ما عمرني جامي شريت دي زيسبا بايدين. هادو عجبوني بزاف داكشي علاش خديتهم، وحتى في اللبسه مريحين بزاف. الحاجه الثانيه اللي خديتها، ولكن هذه ما خديتهاش جديده، خديتها غير اوكازيون من عند واحد السيد كيجيب هادشي مستعمل ديال برا، ولقيت عنده هاد لي صوندال. هادو كانوا عنده شكيلات واعرين وصنيدلات خطيرين وصبيبطات خطيرين بزاف. اختاريت انا هادي، وغتبان لكم لا بوينتور فيها 41. انا ما كنلبسش 41، كنلبس 39، ولكن جاتني عبار في رجلي، جاتني عبار وزوينه، وكتجي مع اي حاجه لبستيها معاها. اي حاجه كما كانت كتجي معاها، لبستيها مع غوبس، لبستيها مع سروال، اي حاجه. وفي البيض ديجا كما قلت لكم ما عمرني خديت شي حاجه في البيض.
لهذوك لي زيسبا ما عرفتش شنو غادي نلبس معاهم. قلت غادي نلبس معاهم شي كارديغون يكون طويل وشي تيشيرت في البوردو، حيت ديجا ديك السميطه اللي تحت ديال لي زيسبا في البوردو والبلو مارين. دونك غناخذ شي لون في هاد الالوان، وقلت علاش لا ما ناخذش واحد الكارديغون في البيض. وبما انني عمرني ما شريت شي حاجه في البيض، ولقيت هذا طويل بزاف بزاف. هانتوما شو الشكل ديالو، جا الكتاف هابطين وزوين وبارد. باقي هاد اللبسه ما غاديش نلبسها، تنكملها. ما عرفتش هاد اللبسه الوحيده اللي محتفظه بها. ما بغيتش نلبسها، هادشي راه خديجه شحال هادي. ما بغيتش نلبسها حتى نكمل ليها كاع الحويجات ديالها. بغيت ناخذ تيشيرت ونشوف شي فولار ولا شار يكون شويه هكا مفيركس. دونك غنخليه تنكملها، غنوريكم اللبسه ديالتها. مني غادي نكملها كونوا اكيدين انني غنوريها لكم. المهم هادو هما الحويجات اللي خديت. كاينه حاجه اخرى ثاني مازال بلاتي انا نوريها لكم. هذه عجبتني بزاف، والثوب ديالها بارد بزاف بزاف وبراتيك للصيف. ها نتوما حتى هي جاو الكتاف ديالها طايحين. هذه من إلسي وايكيكي، وتا لا كولور زوينه لا كولور. وهذه بغيت نلبسها مع هاد الصنداله اللي وريتكم. تقريبا هاد التنسيقات اللي غندير لكم اليوم كلهم غنلبس فيهم تقريبا نفس هاد الصنداله البيضاء. زعما القاسم مشترك بيناتهم هي الصنداله البيضاء. المهم هذه قلت لكم خديتها من إلسي وايكيكي، طويله وجات عريضه. خديتها واقيلا ب 89 درهم، كانوا دايرين لها بروموشن. هذه اللي غنلبسها غنوريها لكم ملبوسه. شنو تاني اخر حاجه اخرى بغيت نوريها لكم، اللي كنت ديجا دويت لكم عليها. ماشي انا اللي دويت لكم عليها، اختي اللي كانت دوات لكم عليها. ولكن انا ما كنتش مجرباها، هي مجرباها انا ما مجرباش. انا بغيت نعطيكم الفيدباك ديالي انا. هاد لي ماسك هادو ديال مينيسو، البنات فريمون زوينين خطيرين، كنصحكم بهم. شتي ملي دوشي وتغسلي وجهك بالصابون وهادي، ولا كنتي بغيتي ديري شي ماسك ديريه، بغيتي ديري شي كوماج ديريه، كننصحك ديري هاد الماسك هذا. زوين بزاف بزاف وكيعطي واحد ليكلا خطير للوجه، وكتحسي بوجهك فريش. والله الا زوينين. وديجا الثمن ديالهم راه رخيص بزاف بزاف. 3 25 درهم. 3 انا ديجا استعملت واحد، وهذا كان باقي لي فيه غير داك الليكيد ديالو، حيت كيكون واحد الماسك كتابليكيه على الوجه. ها هو كيكون واحد الطرف ديال الثوب كتابليكيه على الوجه. كتابليكي على الوجه وكتخليه حتى كتحسي به شرب شويه داك لو جيل اللي كاين في هذا لو ماسك. كتحسي به شرب الوجه، شربوا الوجه ربع ساعه. كتحيديه وكتخلي ثاني داكشي اللي بقى من داك الماسك كتخليه في وجهك حتى كيمصو مزيان. من بعد كتغسليه، ومن بعد كديري شي كريم هيدراتون. زوين بزاف هادو، وبثلاثه دايرين ليهم 3 ديال لي ماسك 25 درهم. حاجه اخرى اللي خديت، وهذه غادي شنقول لكم، غادي تعجبكم. هذه خديتها من دار سلطان. كنت كندور ديك النهار في دار سلطان وانا نلقى هاد الروايح هذا. والله يا بناتي لا واعرين. ها انتما هذه جولدن، وهذه شانيل كوكو مادموزيل. ها انتما وهذه حتى هي ريحتهم زوينين. وديجا راكم كتعرفوا كوكو مادموزيل خطيره ريحتهم زوينين. لقيت واحد السيد حاط هكا ميكس، كاينين ديال الرجال وكاينين ديال العيالات. داير ليهم 260 داير ليهم بروموشن 260. تخيلوا معايا ريحه ب 260.
عجبتني بزاف بزاف، ومازال غادي نرجع عنده نشوف الا لقيت عنده، حيت كانوا عنده بزاف ديال الروايح ولكن حتى حاجه ما بقات، كانت بقات شي حاجه قليله، وقال لي غادي يعاود يجيبهم. هادو عجبوني بزاف. الحاجه الاخرى اللي بغيت نوريكم بالنسبه للبنات، واحد الحاجه كنطيحوا فيها بزاف، ان السراول ديالنا اولا لي جوب سورتو السراول الا زدنا في لو بوا ما كيبقاوش قدنا، وبالاخص الا كانوا سراول كيعجبونا بزاف بزاف. انا عندي واحد السروال كيعجبني بزاف بزاف، عريض وبراتيك في اللبسه وكيعجبني مريح، ما لبستوش بزاف، الا قلت لكم غنكون لبستو مره ولا جوج. في هذيك الوقيته اللي ما بين لبستو اول مره وفاش بغيت نلبسو المره الاخرى كان داز وقت بزاف. انا تزاديت شويه في الوزن، ملي تزاديت في الوزن ما بقاش قدي هذاك السروال. دونك كنصحكم نعطيكم واحد لاستيوس اللي تقدروا ديروه. ها هو هذاك السريوي اللي هو هذا، ها نتوما هذاك الستيل اللي كاين دابا، جاي عريض وقصير حد الكعبه ديال الرجل. ها نتوما هاد السروال هو اللي هذا ما بقاش قدي. هذه لا بوينتور ام نقولوا 40 ام غتكون 40 نقول. انا وليت كنلبس 42 ما بقاش كيجي قدي، وانا هاد السروال ما بغيتش نفرط فيه، ماشي زعما ماشي على شي حاجه، ولكن حيتاش كيعجبني بزاف بزاف وما لبستوش بزاف بزاف. دونك الا عندكم بحال هاد الحاله ديالتي اشنو غديروا؟ الحل لهاد الازمه هذه هو انكم غادي تمشيو للجناب، سورتو الا ما كانت فيهم لا سلسله لا والو، غتمشيو للجناب غتحيدوا هذوك غتحلوا هذيك طاك غتحلوا هذيك الفتيحات اللي في الجناب. انا عندي هنا سلسله، غنحيد هاد السلسله. هانتوما بلاتي نخاف ندير شي كعيه بلاتي، فوالا لا ضروري خص نقص. هانتوما كتحلوا هذيك السلسله، ومن الجهه الاخرى هاني حليتها ديجا، بلاتي نوريكم. بون صافي حليتها، راه حليت حتى السورجي اللي كان مديور ليه، حليت جويه بجوج. وغادي تمشيو لعند مول الخيط وغتاخذوا واحد لاستيك يكون عريض بزاف. غتلقاو في دار السلطان، غتلقاو في المحلات اللي كيبيعوه الخيط. غتاخذوا واحد لاستيك عريض بزاف، خذوا على حساب هذاك ملي تلبسوه. لبسوا السروال ملي تحلوا ليه الجنيبات ديالو، لبسوه وشوفوا هذاك العرض اللي هو خاصكم. هذاك العرض اللي هو خاصكم غتمشيو تاخذوه هذاك الطرف ديال لاستيك اللي يكون عريض كما قلت لكم. المهم ياخذ لكم هذا العرض هذا قد هكا. ديروا حساب واحد شحال تقريبا نقولوا 30 سنتيم بحال هكا، 30 سنتيم 25 سنتيم نديروا 25 سنتيم ياك. انا غندير ناخذ هذا العبار، هذا العبار غناخذو لاستيك ديجا انا شايفاه في دار السلطان، دونك غادي نمشي ناخذو وغنشوف العرض اللي غادي يخصني. اذا قدرت تخصني 20 سنتيم ولا 15 سنتيم صافي، وكنلصقها من هنايا كيولي عندكم لاستيك، كيولي عندكم سروال بلاستيك من الجناب. ديجا راكم تكونوا كتشوفوا دوك السراول اللي كيكون فيهم لاستيك من الجناب صافي، وغتولي عندكم غيرجع لكم السروال ديالكم. هذا هو لاستيوس اللي بغيت نوريكم اليوم. شنو حاجه اخرى ملي غادي نصايبوا بيان سور غادي نوريه لكم. شنو الحاجه الاخرى اللي بغيت نقول لكم؟ شنو هو الحاجه الاخرى؟ صافي هادشي هو اللي كاين. هادشي هو اللي كاين. كنت بغيت نوريكم واحد لاستيوس اخر ديال واحد الصنداله بغيت نصايبها، بغيت ندير ليها الميك اوفر، ولكن تنجيب ليها الماتيريال ديالها عاد ديك الساعه غنوريها لكم. دابا غندوز باش نديروا التنسيقات اللي قلت لكم قبيله. نبداو باول حاجه، يلا معايا البنات. اول حاجه غنبدا لكم بها هي هذيك ما عرفتش شنو غنسميها، المهم هذه اللي خديتها من اي سي وايكيكي. هانتوما كيفاش كتجي اللبسه ديالها، لبستها مع جين. انا جاتني ما تقدر تواتر غير مع الجين. ما نظنش انا تلبس مع شي سروال من غير الجين، سينو الا كان سروال بيض
تقدروا تلبسوها مع سروال بيض، سينو غتلبسوها مع الجين وغادي نلبسها مع الصنداله العجيبه. كنتمنى ان يكون باين لكم، واضحه لكم الصوره، واضحه لكم. نسخر شويه هاد نسخر شويه الكاميرا باش تبان لكم. هانتوما شفتوا السنه ديالها كيفاش كتجي. انا درت معاها شال بيض حيت نفس الشيء ما تقدروا ديروا مع هاد التونيك هذه ولا كسوه ولا ما عرفتش شنو غنسميها، ما تقدروا ديروا معاها حتى شي حاجه من غير شال بيض وسروال بيض ولا بحال ما هكا، ما تقدروش تبدلوا فيها بزاف. شتو راه كتجي عريضه والثوب ديالها بارد صيفي زوين. عطيوني الراي ديالكم واش عجباتكم ولا لا. درت معاها غير شال ديال ليكرا عادي، وبالنسبه للسروال غتلبسوا معاها يا سروال بحال ما هكا بحال هذا الستيل هذا بوي فريند، ولا غتلبسوا معاها سروال سليم بحال ما هكا. افضل انكم ما تلبسوش شي حاجه اللي تكون عريضه باش ما تبينيها شويه مخدشه. صافي دابا غادي ندوزو للبسه الثانيه او التنسيقه الثانيه. اللبسه الثانيه اللي هي غوب صيفيه زوينه بزاف بزاف، هي ماشي صيفيه، ماشي غير الصيف، تقدر تلبسيها في الصيف في الخريف وحتى في الشتاء. في الشتاء كتزيدوا عليها غير شي حاجه تكون سخونه من الفوق، كتجي غزاله بزاف والفصاله ديالها زوينه بزاف. من بين لي غوب اللي كيعجبوني بزاف بزاف بزاف، هذه خديتها في البدي ديال الصيف قبل ما يكون الكونفينمون بشحال. زوينه بزاف، لا كولور ديالها موطارد وغيب بالكري وبالبيض كما كيبان لكم نتوما. بغيتو تسدوا لها الصداف كاملين تقدروا تسدوهم وتخليوهم، انا كنخليهم بحال ما هكا. كنلبس من تحت منها ضروري نلبس من تحت منها شي سروال يا تجين يا تجين هكا ولا تجين كري، ولبستها مع نفس الصنداله. كما كتشوفوا البصاله ديالها زوينه بزاف بزاف، والتوب ديالها غزال غزال غزال. درت معاها كنلبس معاها هاد الشال هذا ديال الكريب. كنتمنى يكون باين لكم هانتوما. كما قلت لكم هذه من بين الكسيوات اللي كيعجبوني بزاف ومفضلين عندي بزاف بزاف. الحاجه اللي فيها اللي شويه كما كتعجبنيش فيها انها ملي كتصبن كيولي الثوب ديالها قاصح، ضروري ما كتصلح، ضروري خصكم تصلحوها. كنلبسها مع هاد الصناديله هادي. كنت كنلبس معاها مكسان في الكري، مي دابا سخون الحال كنفضل انني نلبس معاها هاد الصناديله هادي. الكسيوات في الحراره براتيك بزاف بزاف، كنظن ان المحجبات غادي يكونوا متفقين معايا. كتحسي براسك مرتاحه وزعما اش نقول لك براتيك بزاف. هذه كنت خديتها بروموسيون وحتى دابا شي 2 جوغ ولا 3 جوغ كنت مشيت مشيت للايسي واكيكي ولقيتهم كاينين شي 5 ديال البياسات بحال هكا 6 ديال البياسات داير ليهم بروموسيون، دايرين لا بروموسيون. دابا غندوز للبسه الثالثه
الثالثه. اللبسه الثالثه اللي هي حتى هي غوب كتعجبني بزاف بزاف، الرطيطبه غزاله ولا كولور زوينه زوينه زوينه، وواخا ما مصلوحاش ولكن مع ذلك غادي نلبسها لكم تشوفوها. البنات هذه هي الكسيوه الثانيه اللي قلت لكم اللي كتعجبني بزاف بزاف، والثوب ديالها رطب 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 لواحد الدرجه ما نقولش لكم. كتكمش ولكن ملي كيضربها البرد كيتطلق هذاك الثوب ديالها. انا كنلبسها دابيتود كنلبسها مع النواغ. المرات اللي لبست فيها هاد الكسيوه هذه لبستها مع نواغ. درت سروال في النواغ وصبيبيط في النواغ وفولار في النواغ وداخل فيه واحد شويه ديال الموف، وهذا الفير هذا اللي في هاد الكسيوه. اليوم انا لبستها مع الابيض حيت قلت لكم القاسم مشترك ما بين هاد التنسيقات كاملين هو الابيض. ها نتوما كيفاش كيجي الشكل ديالها. غير باش نقول لكم هاد الغوب هذه خديتها 42 مي لقيت ان الكتاف ديالها هابطين شويه. لقيت الكتاف كانوا هابطين الكتاف حد هنا. انا ما كيعجبونيش الكتاف يكونوا هابطين، كيعجبوني يكونوا حد العظم ديال الكتف هنايا، حد العظم ديال الكتف. ديتها لواحد السيده جارتي كنشكرها بزاف بزاف، قادت لي العبار بيل. هانتوما شفتوا كيفاش كتجي، ولبستها مع هاد الصنداله. هذا راه فيغ رويال. الكولور ديالها زوين بزاف بزاف. بغيتو تلبسوها مع الكري تلبسوها مع الكري، تلبسوها مع الابيض تلبسوها مع النوار. اي كولور تقدروا تلبسوه معها، غير هو ما تفوتوش جوج ديال لي كولور. بحال هاد الالوان هادو اللي كيكونوا كيفاش نقول لكم كيكونوا سبيسيال بحال هكا، من الافضل ما تخلطوش ما تكثروش فيهم بزاف. تلبسوا الكري، ديروا الفولار في الكري ورجليكم تلبسوا في الكري. واش تلبسوا النوار ديروا الفولار نوار ورجليكم نوار. بيض كما دايره انا تلبسوا البيض، ديروا الفولار البيض ولي صوندال بيض، ولا لي زيسبا، ولا تقدروا تلبسوا معاها لي زيسبا لي زيسكاربين لي صوندال لي بالغين. اي حاجه بغيتو تلبسوها مع هاد الغوبه هادي تقدروا تلبسوها وكتجي زوينه، ما كتجيش طويله بزاف. هانتوما طالعه على الكعبه، وانا باقا لابسه داك السروال نيت اللي كنلبس، هو اللي كنلبسو مع هاد الكساوي اللي عندي. كما قلت لكم دايرها مع فولار ابيض. سينو الا كنت كنلبسها غنلبسها مع النوار كندير واحد السميطه، كندير السميطه في النوار حتى هي كتجي زوينه غزاله بزاف. كنحيد هاد السميطه ديالتها اللي كاينه معاها ديال الثوب وكندير سميطه في النوار وكنهز الصاك في النوار، كتجي غزاله غزاله غزاله. اعطيني الراي ديالكم كيفاش جاتني انا. هذه اول لبسه ليها، لبسها من بعد ما نقص ليها الكتيفات. اول لبسه غنلبسها. دابا البنات غندوز للبسه الاخرى، غندوز للبسه الاخرى وغنوريها لكم. يلا معايا. هاد الجيلي هذا اولا الكسوه كيما بغيتو تسميوه كسوه جيلي. كان عندي دابا عامين جامي لبستو حيتاش خديتو كبير عليا. لاطاي 42 بحال هكا من الفوق، لاطاي 42 كبير عليا. بقيت حاطاه اشاك فوا كنقول غنقصو ما نقصتوش. بقى بحال هكا حتى كنت كنقاد في الحويجات ديالي وانا لقاه. قلت صافي اليوم نبالي به، اليوم نقصو. سورتو مني عرفت ان جارتي عندها ماكينه وكتخيط، صافي عطيتو ليها باش تنقصو ليا وجابتو ليا عبار قاداتو ليا نقصاتو ليا غير من الجنيبات من هنا، وهو اصلا فيه واحد الفتيحات بحال هكا. قلت ليها واش نقصرو شويه، قالت لي من الافضل انك تخليه بحال هكا جا زوين وجا غزال. وفريمون النصيحه ديالها ما ندبتش عليها، جا غزال. هانتوما لبستو خديت هذاك السروال اللي كنت لابسه ديجا. هنايا لابسه واحد تونيك في النوار. تقدروا تلبسوه مع شوميز قصيره هكا تكون قصيره بالكميمات. انا ما عنديش شوميز زعما قصيره سوا بيضاء سوا
سوا نوار ما عنديش. دونك لبستو مع هذه غير باش ندير لكم هاد التنسيقه ديال اليوم. مي ان شاء الله غادي ناخذ شي شوميز بيضاء، حيت ضروري تكون اي وحده خص ضروري تكون عندها شوميز بيضاء في الماريو ديالها، كتحتاجها. هنا درت معها هاد الشال نوار وهاد الصمطه كما كتقولوا كما كتشوفوا راه ما مدخلهاش في هذاك في هذاك الطرو ديالها، حيت اصلا هذه الصمطه ديال كنديرها للسروال وما حلهاش بزاف، ما ديرش ليها افتحات بزاف. وتا مني خديتها ما رضيتش البال العبار، ما رضيتش البال القياس، دونك خديتها كبر مني. كندير واحد الصمته اخرى هي اللي كنديرها كنشد بها الا بغيت نزيدها هكا كاكسسوار فوق الحوايج. ما عرفتش فين هي توضرت ليا، المهم قلت نعدي بهذه نوريها لكم. هانتوما كيفاش كتجي. وبالشال نوار في هاد اللبسه نتوما نبان لكم هازه الاحمر، تقدروا تلبسوا مع هاد الكارو. انا بالنسبه لي سوا الكارو سوا الغيي سوا بالنوار او البيض كيجي معاه الغوج خطير بزاف، كيجي معاه زوين بزاف، وكنصحكم جربوها وغادي تعجبكم. كان عندكم في السروال في الغوج تقدروا تلبسوه وديروا الشال في الغوج. ما كانش عندكم تلبسوا سروال جين بحال ما هكا، اولا سروال ديال الثوب. انا عندي سروال ديال الثوب وعندي سروال ديال الجين في النوار. هذا كنت ديجا وريتو لكم، تقدروا تلبسوا معاه. هذا راه كيجي قصير، كيجي حد الكعبه ديال الرجل وكيجي عريض. سينو تقدروا تلبسوا معاها سروال ديال الثوب، هاد جوب كيلوب شفتوا كيجي عريض. راه فايت درتو لكم في واحد اللوك بوك. شحال هادي جو بونس اول فيديو حطيته كنت لبست فيه هذا شفتوا. وكنت قلت لكم غادي نقصو حيت طويل عليا وانا قصته غير مؤخرا. تجي غزاله. بغيتو تخليوه بالجين تقدروا تخليوه بالجين. في رجليكم تلبسوا، بغيتو تلبسوا الغوج الا كنتو غديروا هذا لبسوا الغوج، بغيتو تلبسوا البيض، بغيتو تلبسوا النوار. المهم ما تفوتوش هاد ثلاثه الالوان بحال ما هكا. ها نتوما كتشوفوا. حيت انا غندير واخا ما غاديش يبان لكم، مي غيبان لكم غير نحطها فوق الكتيفات. هانتوما شفتوا كيفاش كيتبان، كيعطي كيبدل فريمون كيبدل اللبسه. انا عجبتني. مني خيطو راه اول مره نلبسو، حتى راه باقي ما لبستش هاد الجيلي هذا، حيت باقي ما لقيتش شي حاجه تكون نوار ولا بيضاء. هذه نورمالمون ما كنلبسهاش معاها حيت غتجي شويه هذه ستيل ديالها عريض بزاف. دونك ما غاديش نوريها لكم، ما غاديش زوينه مع هاد اللبسه هذه. شفتوها انتم غير بشي حاجه بسيطه كتبدل اللبسه. شفتوا بهاد الكسيوه هذه اولا بهاد التونيك هذه تقدروا تزيدوا السانتور. هانتوما هاد ثلاثه الالوان جات اللبسه زوينه. شفتوا راه ماشي ضروري يكون عندكم حويجات بزاف باش اشاك فوا تلبسوا اللبسه، غير بداكشي اللي كاين عندكم تلصقوا هذه مع هذه وهذه مع هذه، واليوم هذه لبستوها مع هذه، نهار اخر تلبسوها مع حاجه اخرى بحال ما كنتو نتوما كتبدلوا، نتوما كت اشاك فوا كتانفونطيو لبسه جديده. البنات كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، و بلوتو هاد الافكار ديال اليوم وهاد اللبسات ديال اليوم يكونوا عجبوكم، وخليو لي في التعاليق الراي ديالكم في هاد اللبسات وهاد التنسيقات اللي درت لكم. دابا غادي ندوز لحاجه اخرى كما قلت لكم، ما قلتهاش لكم ولكن غنقول لكم دابا. الفيديو ديال اليوم داخل فيه شي
نوعت فيه بزاف ديال الحوايج واليوم باش ندير لكم 3 ديال الفيديوهات درت لكم فيديو واحد جمعت فيه كل شيء. الحاجه اللي بغيت ندير دابا هي غادي نوريكم. انا عندي الكوزينه ديالي دايره ليها العود، مي هذاك العود ما كنصحكمش نهائيا اي وحده بغات تصايب الكوزينه ديالها، ما كنصحكمش نهائيا ديروا داك العود اللي كيكون بالفيرني مارون هكا، ماشي براتيك الكوزينه نهائيا ماشي براتيك. دونك اشنو لقيت الحل اللي غادي ندير؟ كله كيبان فيه الوسخ، كيبان فيه التكراج، كيبان فيه اي حاجه كتبان فيه. الشيء غير الا بغيتي تمسحيه خصك تمسحيه بشي حاجه رطبه باش ما يتكرش. دونك هو كيشد وسخ، ما يمكنش الا ما حكيتيش وهذا يتحيد هذاك الوسخ. دونك حيت مره على مره ما كنقولش لك زعما غتخليوه واحد المده، راه غير من سيمانه لسيمانه كتلقاو فيه انه راه بحال ما عمركم مسحتوه. دونك كنصحكم اللي يلاه غتصايب شي كوزينه ما ديرش هذاك العود اللي زعما ما ديرش العود المارون لا داك العادي بالفيرني، ديروا بصباغه من الافضل. داكشي علاش قررت بانني غادي نبدل شويه في اللوك، غندير ميك اوفر كيتشن. غادي نبدل ليها شويه اللوك، غادي نصبغ هذوك البلاكارات بالكري، وهذوك البوانيات اللي دوغي غادي نحيدهم وغنديرهم في الكري. دابا شويه غادي نوريكم بحالاش عندي دايرهم ديجا في البلاكار اللي عندي في البيت. غادي نرجعهم في الكري، والرخامه اللي دايره غادي ندير ليها لاديسيف في الكري حتى هو. المهم غادي يعجبكم الشكل ديالها ان شاء الله باذن الله. عندي واحد البارتي في الكوزينه، واحد البلاكار فوق من لا ماشين، لافي. هذاك البلاكار فوق منو دايره الفوق، وفوق من داك الفوق كاين واحد البلاكار خاوي. مي داك البلاكار خاوي لاسباس ديالو كبير، ما مقسومش بشي طاجيره ولا بشي حاجه، كنبقى نحط فيه الحويجات، حاطه فيه البيتران، حاطه فيه الطحانه، حاطه فيه الميكسور، حاطه فيه، ولكن داكشي جا شي فوق شي وكيبقى لاسباس الفوق خاوي. دونك حتى هو غادي ندير فيه واحد الطاجيره. هادشي كامل غنديرو بشي طابتي، ما غنديرش كلشي دقه واحده. كل مره غادي نشري حاجه، وكل مره غنشري حاجه غادي نشاركها معكم ونوريها لكم باش تشوفوها. وكنتمنى قبل ما نبدا بالتغيير اللي غنقول لكم عطيوني الراي ديالكم. انا غنتسنى الراي ديالكم قبل ما نبدا في التغييرات. وان شاء الله يكونوا تغييرات زوينين، حقاش الحاجه صافي ملي كتبقاي اشاك فوا كتبقاي تشوفي فيها وما كتعجبكش، صافي كتبقى دير لك الوسواس في راسك. ضروري خصك تبدليها. ضروري ما غنديرش صبيغه الكوزينه، حيت عندي ديك الروزه اللي في الكوزينه مصبغه بشي لوينات ومديور ليها الفيرني الا دار على الصباغه مع الوقت كيصفر، كيولي صفر، ومع الطياب ومع هذا كيولي صفر. دونك من الافضل ان البلافون ديال الكوزينه ما ديروا فيه حتى شي كولور من غير الابيض، ديروه كله بيض. انا جو غريت انني ما درتش البيض. دونك غادي ضروري ندوز واحد الصبيغه على الفوق على السقف ديجا، حيت انا دايره جليج الكوزينه. وشنو تاني اخر؟ صافي هادشي اللي كاين. دابا غنمشي باش نوريكم الكوزينه ديالي. اول مره غادي نوريها لكم، كتشوف غير ديك البارتي اللي كنصور بها ملي كنكون كندير شي وصفه. هاد المره غندير لكم جوله في الكوزينه كامله، وعطيوني الراي ديالكم واش الافكار اللي غادي ندير ليها غيجيو زوينين ولا لا. انا بالنسبه ليا مادام قلتهم الا وعجبوني وتخيلت كوزينه بحال ما هكاك. دونك يلا معايا غنبدل حوايجي ونمشيو باش نوريكم الكوزينه ديالي قبل من التغيير. البنات هذه هي الكوزينه ديالي قبل من التغيير. مهم سمحوا لي على بشاعه المنظر، غتشوفوا شي حويجات. مهم انا بعدا كيفقصوني. هنا هادو هما البلاكارات اللي كليكم الفوق ما فيهمش بزاف، ما مضروبينش بزاف، حيت ما كنستخدمهم، ما كنستعملهمش بزاف وما كنقيسهمش بزاف. راه ليك التحت اللي غتشوفوا اش غنقول لكم كلشي مكرج كلشي مجرح. هنا دايره الثلاجه حداها الماكينه الصابون، وفوق منها كاين بلاكارات. هذا بلاكار دايره فيه الفور ساد عليه، كيبان لك بحال بلاكار عادي. الا شفتوها نتوما كيفاش مضروب، كله مضروب مجروح مقيوس. بغيتي تخشي لاطا، بغيتي قصتيه صافي كيتجرح
كله. وديجا الكوزينه راكم عارفين كتكون ميد ما كيبقى شاد داك اليدان في داك الفيرني الفوق كما قلت لكم ما مقيوسش بزاف، ولكن حتى هو الخير والبركه. هنا عندي داك الطاجيره اللي ما مغطياهاش، وندمت حتى حقاش ما غطيتهاش حيت عندي انا الشرجم ما قداميش خاوي قدامي، دونك الغبره كتدخل بزاف. هنايا هذيك الروزه الا شفتوها غتقولوها مصبوغه بالصفر، ما هي راه ما مصبوغاش بالصفر، مصبوغه بصباغه عاديه بيضاء ومدوزين عليها الفيرني. هذه فكره زعما غلط مني درتها. تما فوق من شوفوا شفتوا الكحوليه تعمرات ليا تما بديك الكحوليه. غادي نصبغو ونحيد هذاك تحيد هذيك نغطي درك هذيك الكحوليه اللي كاينه. هنا غندوزو البلاكارات ديال تحت، راه المنظر ديالهم مقزز. هانتوما شوفوا كلهم مضروبين مقيوسين كلهم. بغيت ندخل بوطه كتقاسو، بغيت نحل هاد المجوره كيتقاسوا بشي حاجه، الا تقاسوها بمعلقه صافي ولا الموس كتجرح. هنا هادوك البوانيات اللي كنت دايره شوفوا نورمالمون خديتهم على اساس انهم ما غاديش يخسروا، ولكن كلهم خسروا، كلهم ولا تشد فيهم واحد الكحوليه بحال هكا. هنا كما قلت لكم هاد الطاجيره هذه ندمت مني ما دركتهاش، ولكن غادي ندركها ان شاء الله، غندير لها بيبان وغنقادها. هنا عندي داك الفورنو اونكاستري، هنا معلقه علاقات بحال هكا كيما كيبان لكم كندير لكم دوره هكا بالزربه. هنا كنحط شبكه ديال الماعن اون فوا كنسالي منها كنجمعها، غتبان لكم بصيله معلقه في الشرجم. وكاين تما الطواجن، راكم عارفين الضيق ديال السكن الاقتصادي ما عندنا ما نديرو الحمد لله. هنا هذا هو الجليج اللي دايره، كتبان فيه واحد الرشيشه ديال الكري ما غتبانش لكم هنايا. هذاك هو اللون اللي باغا ندير. هنايا دايره ديك الشبكه دايره فيها لتحت دايره الثومه والحامض، الطاجره الثانيه دايره فيها البصله والبطاطا، والاخرى كندير فيها الديسير بحال هكا. وعندي واحد الفريغو هكا صغيور، واخا الكوزينه بقى ليها غير الفريغو ولكن دايره. هانتوما صايبت هذيك الصلاد اللي كنصايب ديما ديال الابلي ابلي وايدلان، وكنخلط كلشي سلقته باش نتعشى بها بحال هكا. هنا غتبان لكم ديك حديده هي اللي كنعلقوا فيها الحولي. هذا هو الباب ديال الكوزينه، وهذا هو البلاكار اللي قلت لكم الفوق. هانتوما دايره فيه البيتران، دايره فيه الميكسور، دايره فيه الباتور، دايره فيه واحد الكاسرونه، دايره فيه لي سيرفيات اللي كنخدم بهم، دايره فيه ليمول، دايره فيه الميزان، دايره فيه جامعه فيه بزاف الحوايج، ولكن حيتاش ما مقسومش داكشي كيبان مرون ضروري ندير ليه شي طاجيره. هنا غيبان لكم هاد العود هكا ماشي ما فيش الفيرني، حيت كانت عندي واحد الخشبه دايره بحال هذيك اللي كنعت لكم فيها بحال هذه، كانت دايره على البلاكار كامل، مي كانت كتحبس ليا الثلاجه ما كتحلش مزيان. مع المده 5 سنين دابا ولا ما عرفت شحال، ديك النهار طاح ليا داك الباب افورس ديال هذاك العود كان كيحبسو. وانا نقول اشنو غادي ندير، غنحيدها كامله كانت دايره على داك كانت مغطيه هذاك العيب ديال العود، نحيدها كامله. ولكن عجبني الحال اني حيتها جات احسن. غادي نريباريها، مازال غادي نعاود نصلح فيها بزاف. هانتوما غتشوفوا كي كتبان لكم. انا بيرسونيلمون كتعجبني الكوزينه ديالي، ولكن مع هاد العيوب اللي خرجوا في هاد العود هذا ما عجبتنيش بزاف. هذاك الفريغو غادي ندير ليه بابي اديسيف باش نبدل ليه هو الشكل اللي يبان غابيل الكري اللي كاين في هذا اللي غنصبغ به البلاكارات، واللي غادي نديرو لهاد البلانش هادي. هاد البلان دو طرافاي هذا غندير ليه حتى هو اديسيف في الكري. غتقولي كثرتي الكري بزاف، ولكن غادي يجي زوين. غندير ليه اديسيف في الكري. وهذيك الجليجه اللي كتبان لكم فيها الديسير ما كرهتش نبدلها، مي غادي نشوف نقدر نبدلها، نقدر نخليها وندير ليها شي زواقه ولا شي حاجه اخرى نبدل ليها الشكل. هنا الارض غادي ندير ليها جير فليكس ان شاء الله. ما عنديش متراج بزاف، دونك ما غاديش يخصني بزاف. عندي غتكون عندي شي 3 متر ونص على 2 ونص ولا بحال ما هكا، ولا غتكون 4 متر على 3 ما عرفتش. المهم تنعبر تناخذ العبار. هنا حاطه كاع المعانات ديالي كاملين. كما قلت لكم كنلقى الدنيا مغبره بزاف حيت الشرجم كيدخل الغبره بزاف، ما قداميش شي حاجه اللي مدرجه. هنا دايره هذوك
لي بو اللي خديت من ايكيا مو هذيك العلاقه، وكنعلق هنا دوك الكيسان. ما كنعلقش حويجات بزاف باش ما تشدش لي الغبره. صافي هذا هو هذا الشيء مكان هذه هي الكوزينه ديالي. ما فيهاش حويجات بزاف. كنحاول انني ناخذ داكشي اللي كنحتاجو، ما كنحاولش نكثر اللوينات بزاف. انا راه ما عرفتش كيفاش زعما درت هاد الرخامه في لون وجليش في لون. كنت زعما اللي كنصحكم انكم ديروا لون احادي في الكوزينه. جليج كنهضر على جليج، ديروا لون احادي باش حتى الا بغيتو تبدلوا اللوينات اللي في الكوزينه تقدروا تبدلوهم فاسيلمون، ما كتبقاوش مقيدين بهذاك الجليج اللي كاين في الكوزينه. صافي هادشي اللي كاين. تبعوا معايا، غندير لكم نبقى ندير لكم دوره هكا في الكوزينه كامله تشوفوا الديتاي كامل، ونرجع معكم من بعد. قبل ما نكمل الفيديو ديال اليوم اللي كما قلت لكم راه فيديو شي داخل شي طولت عليكم بزاف اليوم. بغيت نوريكم واحد لاستيوس هكا. الا عندكم شي جلابه طلعت لكم في راسكم، مابقاش عجبكم الديكور ديالها، بغيتو تبدلوها شويه وترجعوها جلابه اخرى، غنعطيكم واحد المثال ديال واحد الجلابه عندي. ما بقاش عجبني الديكور ديالها، ديجا هي ما فيها والو، نديرها سامبل، دايرها 3 كار. ها هي بحال ما هكا، شفتوها راه جات 3 كار والكميمات جاو سامبل. انا باش ندير ليها شويه الديكور غادي نزيد عليها، ندير ليها شي اضافات. الحاجه الاولى اللي غادي ندير باقي مهم، هذه اول حاجه غادي ندير، من بعد غادي نوريكم شنو غندير ليها مازال. هنايا درت انا خد هاد الدونطيل هذا، خديته هكا، ما لقيتش عريض بزاف في هاد الشكل، لقيت اشكال اخرين ولكن جاي كله سامبل، ماشي ما جايش فيه هاد القبيبات هادو. دونك اختاريت ندير هادي. هنايا خديت واحد 2 مترونس باش غادي ندير في الجليل وباش غادي ندير في الكميمات. واخا غنوريكم الجلابه ديجا كما قلت لكم، ها هي سامبل من هنا، دايره فيها غير هاد الشوشات، وهاد الشوشه كبيره من جهه القب هانتوما، ولتحت الجليل دايرهم من الجناب مفتوحين، دايره لها فتحات من الجناب، ومن هنايا سامبل. هنا دابا اشنو غادي ندير؟ غادي نحيد هاد ديجا انا باقي عندي الكابلي شيط ليا منه، دونك غنحل هاد الجناب هادو غنحلهم، وغادي نسد هاد الفتيحات، ما نخليش هاد الفتيحات، غنسدها. وديجا هي راه فيها العرض، ها نتوما راه دايره ليها انا 50 سنتيم في العرض، 50 و50 دونك 100 سنتيم في العرض من قدام ومن اللور. غادي نحيد هاد الكابلي كما قلت لكم، وغنعاود ندير واحد ثاني، نسد الجناب ديالها كاملين. مني غادي نسد الجناب ديالها كاملين بيان سور، حاجه اخرى غادي ندير هي غنحل هاد الجليل كما كتشوفوا، بحال الا قلتو غترجع عندي جلابه طويله، العوض فاش كانت جلابه 3 كار غتولي عندي جلابه طويله. نتوما حلوا هاد الجليل، في هذه الحاله ما غاديش نحتاج انني ندير نجمع هاد الجليل بالايد، غادي نجمعها غير بالماكينه. بحال ما هكذا نحاول نحل. نتكيس عليها نصدق دايره شي كعيه. ها نتوما شفتوا شحال غادي يتزاد واحد تقريبا واحد 7 سنتيم، غادي تزاد في الطول 7 سنتيم. شفتوا ها نتوما مني غادي تزاد هذيك 7 سنتيم اشنو غادي ندير؟ غنخلي انا غير هاد
هاد سنتيم ونص ولا 2 سنتيم هما اللي غنخدم عليهم. وغادي ناخذ هاد كما قلت لكم بعد ما كنسد هاد الجناب، بعد ما غنسد هاد الجناب غناخذ هاد الدونتيل وغنديرو بحال ما هكذا، بحال ما هكا. غندورو على الجليل ديال الجلابه كامله. شفتوا غادي تبدل ليها الديكور بزاف وغتجي زوينه. بالاخص هاد الثوب ديال النمر كيجي زوين. شفتوها؟ كنتمنى انه يكون كيبان ليكم. انا ما قال حيت انا قالبه هذا الكاميرا ديال التليفون. ها نتوما بحال ما هكا غندورها على الجليل كاملين وغنمشي للكمام. سوا غنحيد هاد السفيفه هادي، سوا غادي نخليها وغادي هذا غيكفاني في الجليل وفي الكميمات. يا غنديرها بحال ما هكذا، بحال ما هكذا، يا غنديرها من الداخل بحال ما هكا. المهم انا غادي نشوف سا ديبون، نقدر نديرها بحال هكا، نقدر نديرها بحال هكا. حاجه اخرى اللي غندير تاني هي غادي ناخذ واحد الوريضات اللي غنلصقهم يا هنايا يا في هاد الجهه، يا غنزلهم مع الجنيبات من هنا. المهم على حسب الشكل اللي غادي نلقى، انا باقي ما خديتهمش، مي على حسب الشكل اللي غادي نلقى. لا باز هي غنحلها بعدا من الجناب، ونحل لها جلي ونركب ليها ثاني الكابل والدونتيل. عاد ديك الساعه نشوف الديكور كيفاش غادي نزوقها من القدام. سينو غادي ندور عليها شي حاجه من هنايا. كنت كنقول غادي نزيد هاد الدونتيل هذا غنزيدو في الجناب من هنا، هانتوما بحال ما هكا. ولكن ما بغيتش نكثر بزاف من الدونتيل، قلت دو بريفيرونس ندير شي زواقه، شي ورده ولا بحال هكا. المهم غادي نشوف. شتي غير لو فيت ديال غادي ندير ليها الدونتيل من التحت ومن الكميمات غادي يبدل ليها الديكور. المهم هانتوما شفتوا الشكل ديالها قبل، غادي نوريه لكم من بعد ما نكملها. هذه نخليو مع هنا. ولقيت هذا عند هذاك السيد اللي خديت من عنده هذاك الدونتيل، لقيت عنده هذه زوينه، عجبتني بزاف. هانتوما غادي نقدر نزوق بها شي شوميز، نقدر نزوق بها جاكيت، نقدر نزوق بها اي حاجه، وتقدروا تستعملوها زعما تفننوا فيها. شفتوا تقدروا تفننوا فيها وكتخرج لكم ديكورات زوينين. هانتوما شفتوها؟ هانتوما هي الاستيك. بالنسبه لهاد الدونتيل، هذا تقدروا تستعملوه في حاجه اخرى. بحال انا عندي واحد لا شوميز درتها لكم نيت في هاد لا فيديو. هذه شوميز نوار، شوميز غوب نوار كتجي قصيره نوار. عندي 3 كار وانا ما كنبغيش نلبس هذوك اللي كيجيو شويه حد هنا. دونك الا عندكم بحال هاد الحاله عندي انا، غادي نوريكم شنو غادي ديروا لها. بلا تبقاو معايا. ها هي شفتوها جات 3 كار. ما عندهاش الحل. راكم عارفين الصيف ما غاديش تلبسي دوني من التحت ولا هذا، غادي تسخني، وبالاخص النوار كيسخن. اشنو قلت غادي ندير ليها؟ غادي ناخذ هاد الدونتيل نيت اللي خديت هذا اولا شكل اخر، وغنزيدو من هنايا. هانتوما كاين طول من هذا نقدر نديرو. شفتوا كيفاش كيجي الشكل ديالو؟ هذا استوس زوين، طريقه زوينه. المهم تحاولوا تبتكروا شويه. هانتوما وكاين واحد الدونتيل هذاك اللي كيكون متقب، كيكون توب ولكن مطرز ومتقب. هذاك باقي ما لقيتوش. الا لقيتو غيجيني حسن مع هاد لا شوميز هذه. راه غادي نحلها من هنايا حتى هي غادي نحلها. هانتوما نبداها لكم باش تشوفوا.
بالنسبه لهاد، ها نتوما شفتوا ثاني شحال كيتزاد فيها، ها هي كيتزاد ليا شويه مازال، اون بليس غنزيد هاد الدونتيل هذا وغادي نخيط. شفتوا هو زاد الطول ديال الكم. انا حليتو ديجا باش تجيني ساهل، غير اون فوا نبغي نخيطها غادي نعطيها للسيده جارتي باش تخيط عليا من طبيعه الحال. المهم كنتمنى ان هاد الافكار يكونوا عجبوكم. غادي ندير لهم التطبيق غادي نطبق عليهم هاد الافكار اللي قلت لكم، وغنوريكم الشكل ديالهم كيفاش غيجيو. راه غادي يجيو غزالين غزالين غزالين. وقيلا اليوم طولت عليكم بزاف زعما درت شي فشي دخلت شي فشي. درنا الكوزينه، درنا الحوايج، درنا الحيل والافكار، درنا بزاف ديال الحوايج. وانا استمتعت معكم بزاف زعما بحال حاضرين معايا وبحال جالسين مجموعين. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه شويه وخديتوا من عندي شي افكار الى عجبوكم. ومن طبيعه الحال كنتمنى اللي جات عينو على القناه ديالي وشافها وعجباتو يشترك معايا، يشجعني، يدعمني. التشجيع ديالكم مهم بالنسبه ليا بزاف. لي كومونتير ديالكم الزوينين كيعجبوني بزاف. الانتقادات ديالكم كيعجبوني بزاف بيان سور اكيد، باش نبدلوا شويه اذا كانت شي حاجه ماشي هي ديك نصحها. كنتمنى انكم تدعموني وتزيدوا تدعموني. كنتمنى هاد القناه ديالي تنال الاستحسان ديالكم وتعجبكم، وان شاء الله يا ربي تكون من القنوات الكبرى ان شاء الله باذن الله، وتكون فيها فائده على فائده ان شاء الله ليا وليكم. اي حاجه جديده، اي افكار كاينه، اي حاجه ممكن انني نقدمها لكم غادي نقدمها. وكنتسنى من عندكم الكونتر بارتي انكم تشجعوني بلي لايك، بلي كومونتير ديالكم زوينين. تشتركوا في القناه ديالي، اللي ما مشتركش في القناه ديالي يمشي لليمين ديال ليكرون ديالو غادي يلقى صابوني، يبرك عليها ويفعل الجرس باش يوصلوا الجديد، باش كل مره اللي حطيت شي فيديو يوصلكم وتفاعلوا معايا به. كنشكركم بزاف. كنشكر الاصدقاء ديالي كاملين الاصدقاء اللي كنعرفهم واللي ما كنعرفهمش. اون فوا كيدخلوا عندي لاشين ديالي كيشتركوا معايا وكيشجعوني وكيصيفطوا لي هذوك لي كومونتير زوينين، دونك راه هما اصدقاء ديالي ومن العائله ديال القناه ديالي. كنتمنى انكم تكونوا اش نقول لكم استفدتوا اليوم من الفيديو ديالي وعجبكم، وتشجعوني بلي لايك. وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالي، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. وكثرت عليكم وسلام عليكم، ونتلاقاو في المره الجايه ان شاء الله.